يا عشاق الشعر وأصدقاء الكلمة، طابت أوقاتكم ودامت نبضاتكم الزاهرة في الربوع الأربعية العامرة في العاصمة العربية للثقافة بهذا العام المبارك المتميز. فما هذه الأمسية إلا احتفالية تزدهر بالشعر إكليلا على جبين عروس الشمال، وباقة ورد تزين سلة القمح. إربد التي سماها التاريخ إخوانة المجد، وطوت تحت إبطها العصور لتظل سيدة الجمال وحارسة الحضارة الثقافية في أردننا العريق. مهد النور الإنساني الكبير، أحييكم ببسمة إربد الخضراء، وأرحب بكم في هذا اللقاء الشعري الذي سيصدح فيه نخبة من شعرائنا. باسمي أنا ميرنا حتقة، وباسم أسرة منتدى البيت العربي الثقافي، ممثلة برئيسها الأستاذ صالح الجعافة والهيئتين الإدارية والعامة، أحيي هذا الحضور الكريم الذي رافقنا من عمان، والحضور الذي استقبلنا هنا في إربد بأجمل تحية. مساء الخير. بداية أرجو من عطوفة مدير مديرية ثقافة إربد الأستاذ عاقل الخوادة أن يشرفنا ويتقدم إلى المنصة ليلقي كلمة الافتتاح. بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله مساءكم بالخير والسعادة، وأهلا وسهلا بكم ضيوفنا المعازيم. أهلا بضيوفنا القادمين من عمان إلى إربد. اللغة التي يعني في دماغي أو في عقلي لا تكفيكم نظما وشعرا. أرحب من عميق قلبي بهذه النخبة من ضيوفنا ومن ضيوف البيت العربي، مشكورا وسعيد جدا بهذا التكريم أن أرحب باسم أبناء إربد. وأعتقد أنه كان علينا أن نحضر ما هو أجمل لاستقبال هؤلاء النخبة من شعراء الأردن. فمن هو موجود في هذه القاعة فيه الكفاية وتلتمع في عيونه من فرحة باللقاء. وأستطيع أن أخصص بمعيتكم ترحيبا حارا بأسرة البيت العربي المتمثل بالأستاذ صالح الجعافة والأخت ميرنا، فرحبوا معي يا أبناء. أنا أستغرق الترحيب بالشعراء بالترحيب أيضا بالشاعر الأردني العربي الكبير الأستاذ محمد سمحان، وأيضا بنخبة من الكتاب والأدباء القادمين من عمان، الأخت علامة خلوصي بن عساف وغيرها ممن قد يعني تفوتني أسمائهم، فأهلا وسهلا بهم مجددا ومقدما. ايضا سيحلق معنا في هذا المساء، دخلت على برنامج، سيحلق معنا في هذا المساء الشاعر بديع رباح مثلا، والصديق ايضا الشاعر علي الفاعولي، والدكتور علي غبن، والاستاذ شفيق العطاونه، والاخ العزيز ايضا وكلكم اعزاء الاستاذ محمد خضير. هي فرصة أن أبث الشكوى إلى الشعر، وأوجه دعوة لكل الكتاب وليس فقط الشعراء، كل من يمتلك أن يصور حرفا وأن يلونه على ورقة، أن يرتقي بالشعر والأدب، وأن نتغنى نوعا ما بالحياة، نتغنى بالقضايا الإنسانية والوطنية والقومية، وأن أيضا نتغنى بالحياة. فمساحة الفرح أيضا واسعة جدا. أرحب بكم مجددا وأشكر جدا للإدارة، شكرا. شكرا أستاذ عاقل. أما الآن فمع كلمة رئيس منتدى البيت العربي الثقافي الأستاذ صالح الجعافي. Thank you.
السلام عليكم. اهلا بكل من شرف الحفل وزاره، اهلا بكل من شرف الحفل وزار حدائق من الورد وزار قامات نفتخر بها ووزارة وسيد أبو حسين على كتفين على الوطن. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبي العربي الهاشمي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، سلام الله عليكم أصحاب القلم والكتاب الذي نقرأ ما بين سطوره الحرف العذب بنقاء قلوبكم ناصعة البياض في هذا المساء الخير النير بكم. طاب مساءكم وطاب المساء بكم. السادة أصحاب المعالي والعطوفة والسعادة والحضور الكريم والشعراء والأدباء الأكارم، من لا يشكر الناس لا يشكر الله. باسمي وباسم أسرة منتدى البيت العربي الثقافي، أتقدم بجزيل الشكر والعرفان كل من وزارة الثقافة ومديرية ثقافة تربت الممثلة مديرها عطوفة الأستاذ عقل الخوات الأكرم، المكتب التنفيذي ممثلا برئيسي المهندس منذر الوطاين الأكرم، بلدية دير إربد الكبرى الممثلة برئيسها نبيل الكوفي الأكرم، السادة الدائرة الثقافية في بلدية إربد الممثلة بالأساتذة الأستاذ إسماعيل الحوري والأستاذ ركان السقمي. رئيس لجنة الشعر والقصة والرواية والنقد الدكتور حرب المصري الأكرم، ولا يفوتني إلا أن أتقدم بجزيل الشكر من رئيس ملتقى القيصر الثقافي سعادة الأستاذ رائد العمر الأكرم على جهوده المبذولة وتعاونه مع منتدى البيت العربي، ولكم كل الحب والتقدير والاحترام. واعتاد منتدى البيت العربي الثقافي أن يقيم مهرجانات بالمحافل الوطنية من الجنوب إلى الشمال، ولن يتوانى عن دعم الثقافة والبيت العربي بين جميع العرب والمثقفين. وستبقى إربد عروس الشمال العاصمة العربية للثقافة 2022 بإذن الله تعالى. والحمد لله على الأمن والأمان، على ثرى أردننا الحبيب في ظل القيادة الهاشمية الحكيمة جلالة الملك عبد الله الثاني بن حسين حفظه الله ورعاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شاعر رشى فن الحكاية بربع قصيدة ونصف نظرة، هكذا قال عن نفسه في أزرق مما أظن. هو خبز الكلام الذي منح صديقه منه كسرة ليقنع. شاعر يحن إلى الذكريات وإلى البيوت العتيقة وإلى الراحلين بقوة، وصور هذا الحنين في قصائد كثيرة
خاطب المرأة بلغة استثنائية، ملهمته رجاها أن تأخذ قلبه وتترك له الكلام وتهز القصيدة لينام. وصف الشعر والمزق بالغائبين والحزن والأرق بالحاضرين. شاعر مشى على الماء كالمسحور واتكأ على ظله بدون عصا. شاعر نجح بحضوره، بثقته بنفسه، بشعره، بصوته. شاعر علي فاعل. مساء الشعر، مساء المحبة. لم تحدد لي الأستاذة ميرنا من الوقت ما يجب علي أن أترك بعده المنصة. كم لي من الوقت؟ كنت قررت أن أقرأ نصاً واحداً، قد لا يستغرق 10 دقائق ربما، أكتفي لكن بناء على طلب بعض الأحبة من الحاضرين سأقرأ نصاً آخر قصير بل أطيل، فأرجو أن تحتملوا شعري. الشهريارين. أوشك العمر وهذا الليل كآخر، فاتركينا نعبر الدنيا فرادا. أوشك العمر وهذا الليل كاد، فاتركينا نعبر الدنيا فرادا. أقرب الأحلام من أحلامنا، كلما كدناه يزداد ابتعادا. تمطر الغيمات لكن القرى تفتح الماء الذي يأتي مزادا. أتعبتنا كذبة الصبر الذي بعد حين يأكل السبع الشدادا. والكمنجات التي غنت كثيرا، والنواسي الذي بالغيث جادا، والزمان الخير، والصوت الذي بين أجراس النهايات تهادا. منذ عينيك التي من فرضها أعلنت ألواننا الثكل الحدادا. فارجع المعنى إلى المعنى وكوني أخضرا من غربة الأشجار عادة. أرجع المعنى إلى المعنى وكوني أخضرا من غربة الأشجار عادة. وامنحينا فرصة أخرى لنمحو كل من عاثوا بما قلنا فسادا. وامنحينا فرصة أخرى لنبني في أعالي جيدك الأحلى بلادا. شهرياري أنا، لو تفهميني أقتل الدنيا لأحيي شهرزاد. سأقرأ ما استطعت من قصيدة تنويعات على وتر الخامس. صحيح يا صديق الحرف أني الصامت الهادئ،
وأني ربما أسهرت في ذا الموسم الخاطئ، ولكني اخترعت الماء كي أروي المدى الظامئ وأمشي فوق حبل الشعر أسرق لهفة القارئ. ولست شبيه أغنية ولست الشاعر الطارئ. صحيح أنني قد جئت محمولا بغير يدين ومتكئا على عكازة تمشي بلا قدمين، ولكني وصلت هنا بوقت أخرس الشفتين، بوقت كاد فيه الوقت أن ينسى متى أو أين. أيمكن أن ترى وطنا وشعرك مغمض العينين؟ أنا يا سادة المعنى برغم يباس هذا العش، برغم ضمور قافيتي، برغم مرور قافلتي، برغم ضمور هذا القلب على شفتي تنام قصائد حبلى بطعم الشيء لسيدة ستنجبني بنفخة تائه في الغيب، لسيدة أفر لها غلاما طاعنا في الحب. إلى عينين ما كانت سوى حقلين من أناناس، لصوت جاء موسيقى تصلي حولها الأجراس، إلى عينين ما كانت سوى حقلين من أناناس، لصوت جاء موسيقى تصلي حولها الأجراس، يفر الشعر من رئتي ومن مائي، يفر الكاس لسيدة إذا حضرت سيحضر في كل الناس، وإن غابت لثانية يغيب الشعر والإحساس. أنا من جئت من تعبي ولم يمسك يدي جاه، أنا من جئت من تعبي ولم يمسك يدي جاه، سقطت على مساء البحر والأمواج أشباه، أرمم شرفة المعنى الذي هجرته أفواه، وأصنع قاربا للحب أجمع فيه من تاه، وهبت الشعر أيامي ولم يقتلني الله. أنا من أول الألوان صلى أبيض الفرقة، أنا من أول الألوان صلى أبيض الفرقة، ومن جدلية الشطآن يمضغ بعضها بعضا، أفتش في بلاد التين، أسأل بائع الفوضى عن الوطن الذي ما زال رغم نزيفه غطى، وعن قلب غدا صحراء حين تقاسم النظى. أنا من خمرة في الجب حتى آخر العنب، وذئبي طاعن في الخوف مذبوح بلا سبب، كشعري ما أزال أنا طريقا شاخ من تعبي مضيئا، والسراج خبا بريئا من دم
كذبي فلا يعقوب يسعفني إذا جاءه ولست نبي. شمالا باتجاه الليل، شرقا نحو صبح الغاب، أسير وألمح الدنيا تغلق حولي الأبواب. لماذا أسأل القلب الذي أتعبت ذات شباب، لماذا لم يجب أحد وصوت في البكاء أجاب. كثيرا كنت يا ولدي ولكن الهوى غنى. هناك وقبل فنجانين مما يشرب العشاق، وحيث تنام أغنية وتسهر وحدها الأشواق، لمحتك تكتبين البذرة، لمحتك تكتبين البذرة والأسماء شبه محاق. فأنبت لا يدي تدري بما يجري، ولا الأوراق سوى أني نسيت فمي على الشباك ذات عينها. بلادي أنت، بلادي أنت فاقتربي ولا تترددي خوفا. ستبدو دونك الكلمات رغم وضوحها طيفا، ويبدو دائما شعري بدونك ناقصا حرفا. تعالي نقسم الأيام والأوهام والمنفى، فقد أكلت نساء الشعر نصفي فغنى النصفى. بلادي أنت فاقتربي ولا تترددي خوفا. ستبدو دونك الكلمات رغم وضوحها طيفا، ويبدو دائما شعري بدونك ناقصا حرفا. تعالي نقسم الأيام والأوهام والمنفى، فقد أكلت نساء الشعر نصفي فضلا من نصفي. أحبك منذ قال الله كن فتكونت سفن، ومنذ أدرت مفتاحي بباب الرحلة الخشب. أحبك منذ قال الله كن فتكونت سفني، ومنذ أدرت مفتاحي بباب الرحلة الخشن، ومذ حاولت أن أبدو وغيري بعد لم يبني رهاني كنت. فاتقدي ولا تتعجلي زمني، سآتي سابعا في النار أبحث فيك عن مطر. أحبك ربما هذا عزاء العاشق المأمور، يحاول والمدى بئر وحبل نجاته مقطوع. تنسك فيك حتى جف في محرابه الينبوع، فكيف وكلما أمشي يشد يدي ألف رجوع. وكيف أكون نجار وباب حكايتي مخلوع. هناك بآخر المعنى تضج قصائد شتى، تحاول رمل هذه الأرض
تقرأ سورة الموتى هناك وحيث لا أو كيف أو من أين أو حتى ينام الشعر منسيا ويبني للأسى بيتا لأن الشعر حين يتوب لا يأتي ولا يأتي. يظن البعض أن الشعر أن تستعطف الكلمات وأن تهدي كمخمور يريق الوجه في الطرقات. شموخ الشعر ليس لمن على أبوابه يقتات وبعض مقاعد ثكلى وجمهور من الأموال. شموخ الشعر أن يرقى لبعض مراتب الصلوات. يظن البعض أن الشعر أن تستعطف الكلمات وأن تهدي كمخمور يريق الوجه في الطرقات. شموخ الشعر ليس لمن على أبوابه يقتات. شموخ الشعر ليس لمن على أبوابه يقتات وبعض مقاعد ثكلى وجمهور من الأموال. شموخ الشعر أن يرقى لبعض مراتب الصلوات. لقد آمنت أن الشعر مثل الماء، آمنت يسيل فتنبت الدنيا، يجف فيبدأ الموت، فكيف بدونه يبنى بقلب جميلة البيت، وكيف بدونه يعلو لأي غواية صوت، وكيف سأدعي أن قبيل حضوره كنت. سينبت في دمي وردا، سينبت في دمي وردا وحول قصيدتي شجرة، لأني ما وهبت يدي كما فعلوا لمن عبر، لأني والدروب حصن مشيت لأكمل السفر بأيام مريضات وليل يكره القمر وقلب أبيض النبضات رغم العمر ما كبر. لأن الحب يا أمي صباح الزيت والزعتر، لأن الحب يا أمي صباح الزيت والزعتر، وصبرك رغم ولدنتي على الأيام كي أكبر. أفتش في نساء الحبر عمن تكمل الدفتر وترسم لي لأعشقها بقايا ثوبك الأخضر وتغلقني بآخره كما أحببت لا أكبر. كل الشكر أستاذ علي فاعل، أحد عشاق العربية النائمين في بساتينها، يعيش أحلامه داخل اللغة ويأخذ من محاسن اللغة ويضيفه على محاسن المحبوبة، ويشتبك أحيانا مع الشعور الصوفي والأشجان الجريحة ليعلو معارج الفكرة الساخنة والمعنى النبيل. نكاد نسمع صوت دقات قلبه وهو يقرأ الشعر كما لو أنه يهمس لمحيرة سعيدة. صوره الشعرية مختلفة وكثيرة، فيها الكثير من ملامح شخصيته، يعني أن عينيه لا تكشف سره، ويستند إلى هذا في كتاباته، يتحدث مع قصيدته كأنها حبيبة يغازلها، ويسأل حروفها لماذا ترتبك إذا تهادت، ويعود
ليؤكد دائما أن القصيدة جزء لا يتجزأ منه. دكتور علي طبعاً. أسرجت خيلي يوم عمان أتعبها، وجئت أتبع أحلامي وأطلبها. أسرجت خيلي من عمان أتعبها، وجئت أتبع أحلامي وأطلبها. ركضت بالشعر ظمآنا يلذ به من المعاني التي في الشعر أعذبها. أتيت إربدا محتاجا لقافية من روح وهب التي في الشعر يسحبها. يا أهل إربدا دلوني على طلبي، لعل من أمير الشعر أخطبها. هبطت من العلياء للعلياء، هبطت من العلياء للعلياء، وأتت تحاكي غيمة بفضائي. حطت على ورقي بقايا فكرة من قبل أن تلج الحروف خبائي. كلماتها حنطية مبتورة، ونقابها متغلغل بشقائي، وحروفها متداخلات في دمي، ولقاؤها متشوق للقائي. أنا يا قصيدتي إن أتيت فمتعب لم من حروف السمر من أرجائي. أنا يا قصيدتي إن أتيت فمتعب لم من حروف السمر من أرجائي. مساقطات من عل في ساحتي، متجمهرات في خريف فضائي، متنبهات إن دعوت، وربما نادينا ربع الشعر والشعراء. متنبهات إن دعوت، وربما نادينا طبع الشعر والشعراء. لي كبرياء في الكتابة قاتل، ولباب مفتتح القصيد غناء. من أين أدخلها؟ من أين أدخلها وكل مداخلي مشروعة الأرجاء والأنحاء؟ من أين أدخلها وتملك ذاتها ذاتي وتسكنني على استحياء؟ أنا يا قصيدة ناسك متعبد، لغة الحروف تثير في حيائي. أهب القصيدة من دمي ألوانها، أهب القصيدة من دمي ألوانها، وأعيد تشكيل المدى المترائي. كنيت عنك بكل أنثى أنتقي أو ألتقي وبثورتي وصفائي. يا أطول امرأة، يا أطول امرأة أحاط بعرشها وجع الشعور ولذة الإلقاء. أدعو الحروف اليانعات لوجهة محمومة من رعشة الصماء. يا أطول امرأة أحاط بعرشها وجع الشعور ولذة الإلقاء. أدعو الحروف اليانعات لوجبة محمومة من رعشة الصماء. دخنتها دجنتها
فجعلتها في رقة التحنون والحناء، دخلت قافيتي كما دجنتها فأتت بطعم الحنطة السمراء. شيء قريب من الغزل إن سمح لي الوقت. وجهي وجهي إلى وجه القصيدة ردي، وجهي إلى وجه القصيدة ردي وتعطري بالياسمين الهندي، وتمالحي بالشعر وقت عصيره، ولتغرقي ولتغرقي في البوح مثل الشهد، لا تسكب الألوان فوق قصيدتي حسب اصفرار الآه عند البعد. يكفي بأن تضع الغيوم صغيرتي كي يستحيل الحرف واو البعد. في المهد كان الشعر حيث تركته، عودي ليكبر شعرنا في المهد. وأختم بهذا، ما لاسمها يقتات من هذيان، ما لاسمها يقتات من هذيان ويضج يصفعصي على النسيان، يمتص حمرة فغرها من خافقي ويذوب حين يذوب في شريان، أيحس أحمرها بما في خاطري من شهوة لتذوق الألوان، أيحس أحمرها بما في خافقي بما في خاطري من شهوة لتذوق الألوان، ما زال في الليمون ذكرى خدها وعلى يديها أورقت أغصان. يا شعرها المنثور مثل غمامة سوداء صارتها عن الإعلان، يا طولها الممشوق مثل منارة تزداد طولا كلما تلقان، يا طيبها يا حسنها يا سحرها ضجت فضت أنوثتها ذرى بركان، أضمها شبقا وبنار الجوى أم أستكين وأرتضي حرمان، أضمها شبقا وبنار الجوى أم أستكين وأرتضي حرماني، ويلي إذا شعرت بما في داخلي والويل طعم شقاعة النعمان. سلام. شكرا دكتور. نعود للترحيب بما التحق بنا لاحقا، اهلا وسهلا بكم جميعا. شاعر يكتب للوطن بقلب محب ناضل متشوق معذر، كتب للعروبه كتب للوطن الاردن وللقائد وتغنى بعراق، كتب لفلسطين ولكل نجماتها القدس غزة حيفا عكا اللد وعروس النقب بئر السبع، حاضر بقوة في كافة المناسبات الدينية والوطنية، شاعر قوي الكلمة والحضور، إلقاء يعبر عن صدق الكلمة وحضور يعبر عن شخصية تتمثل فيها كل معاني النقاء والجمال، كتب للمرأة بلغة خاصة به عذبة ندية، فهو بالنسبة لها الوطن والأم والحبيبة والرفيقة وملهمة لكل قصائد الغزل لديه. قال: إن كان شعري لا يرقى لرقتها لكان شعري ولا كانت قوافيه.
شاعر سيظل في دروب الهوى متعلقا، ومن كان مثله لا يخون العهود. محب للجميع ومحبوب من الجميع، والخلق الرفيع ديدنه. بديع رباح كتب لعيني سيدة المطر، وكتب ألحان عشق غافية على ياسمين الصباح. بسم الله الرحمن الرحيم. تحية لإربد عاصمة الثقافة العربية وللقائمين عليها، تحية لمنتدى البيت العربي الثقافي، تحية لهذا الجمهور الطيب الذي أقف له احتراما. والآن مع قصيدتي الأولى شفحات شعري. أنا شاعر رسم القصيدة ظله، لتظل في سحر الجمال فريدة، وتعانق العشاق في خلواتهم، وتكون في ليل الهنا تغريدة. هي زهرة الريحان تهدي عطرها، وتذيب في سحر الهوى تنهيدة. كم عاشق خشي الفناء لعشقه، خلدته حقا بسحر قصيدة. شعري مصير العاشقين، وإنهم يمضون في ليل الهوى ترديدة. فأنا بديع الشعر، يحكى أنني أسقيت شعري من عيون خريدة. من كان مثلي لا يخون فؤاده، والعشق يسكن قلبه ووريده. والله لو ظلم الجميع قلوبهم، لعزفت قلبي في الهوى أنشودة. سأظل في درب الهوى متعلقا، من كان مثلي لا يخون عودة. ولأننا في إربد، ولأن عرار رحمه الله هو شخصية هذا العام، وله قصيدة في إحدى دواوين الشعرية، سأتكئ على شعره وأقول: بين الخرابيش لا عبد ولا أمة ولا أرقاء في أزياء أحراري، الكل زبط مساواة محققة تنفي الفوارق بين الجار والجار. قم يا عرار ترى ما حل بالدار، إني سأنجيك عن حال بأشعاري. حيتان أمتنا باعوا ضمائرهم، ليكشف الحال عن وغد وسمسار. وماء وادي الشتاء لو فاض فوقهم، ما كان يغسل أفعالا من العار. يا رمز إربد، يا رمز إربد والأردن خاطبة، يا درة المجد في أردن أحراري. فإربد اليوم أضحت في العلا قمرا، تعانق المجد في عزم وإصرار. فهي الأصيلة لا تخفى فضائلها، وأهلها الصيد في الدنيا كأقمار. كن يا عرار وشاهد حال أمتنا، باعوا المبادئ باليورو ودولار. الكل فينا جماعات مفرقة، ترى الخصومة بين الجار والجار. زر المحاكم وانظر في أزقتها، كل الخلاف على فرس ودينار. يا فارس الشعر، يا فارس الشعر، أضحى الشعر مهزلة، وساحة الشعر قد فاضت بأغرار. باعوا العروض فما في الشعر من نغم، حتى المعاني لا تبدو بإبهار. لو كنت فينا لما سرتك حالتنا،
وجاء شعرك يكفو الجرح بالنار فالكي ينفع أحيانا ذوي ألم وقد يعيد صفاء الجو للدار. لذا أحب أبا وصف وجرأته، رؤياه في الشعر أنوار لأفكاري، هذا عرار ومجد الشعر يعرفه، كم ضمن الشعر من ورد وأزهار. يا مصطفى التل جئنا للوفاء هنا، نستذكر المجد في مثل وأشعار. إن زرت إربدا آت القبر مفتخرا، ليت الوقوف أمام القبر إجباري. قصيدتي يا هاجري، وقد سبق وأن قلت هذه القصيدة كتبتها لزوجتك عمر. يا هاجري رد السلام علي، فأنا بدونك لا أساوي شيئا، وأنا الذي حفظ الوداد لأهله، يأبى الخطيب بأن يكون وفيا. ماذا جنيت لكي أعذب بالنوى، أو لست في عرف الورى أنسيا، فأنا الذي بالصد قد قطعته، وأزور طيفك بكرة وعشيا، وبقيت جلالا لحبك عازبا، أو ترأفين وتنظرين مليا، تجدين أن الوجه زال بهاؤه، وترين أن القهر بات جليا، هل هان حب الود فيما بيننا، لنظل في بحر الخصام مضيا، سأخط من عطر الكلام قصائدي، ليدوم حبك طاهرا وشديا، فأنا المسامح والتسامح شيمتي، ما زال قلبي صافيا ونقيا، قد كنت عاشقتي، وكنت أنا الذي بلهيب حبك راضيا مرضيا، وغدوت مملكتي التي أزهو بها، واليوم صرت معذبا منفيا، مهما هجرت وكان هجري قاسيا، سيظل قلبي بالوفاء نديا، فأنا الوفي وفائي لذة نحو الحبيب ولا أزال سخيا، فلأجل من سالت قناة ملامعي، وغدا الفؤاد ملوعا مكويا، قد كنت قبل اليوم عندك حاضرا، والآن صرت مغيبا مقصيا، مهما بعدت فأنت في مجرى دمي، وخيالك الفتان بين يدي، من كان مثلك يا أخوي، فما جرى حتى أكون مقاطعا منسيا، سأقول ما في القلب دون تردد، فأنا المحب ولن أكون عصيا، من عانق القلب الكبير وطيبه، عاش الحياة منعما وهنيا، فلتتركي زمن الضياع، وسامحي لا تبخلي، رد السلام علي، لا خير في طيب الحياة وعيشها إلا إذا عدت الغداة إلي، فأنا المعذب في الصباح وفي المساء، والقلب لا يرضى سواك وصيا، فلتمنحيني لحظة أحيا بها قبل الممات، فلا أموت شقيا، أو أن رب العرش يكرم روعتي لنفوز في رغد الجنان سويا، قيل أني مخطئ فلربما أنا لست معصوما ولست نبيا. المجد للأردن فللوطن علينا حق، الله يا أردن، الله يا أردن مجدك في السماء، وعلوت في هذا الزمان شموسا، ومضيت في هذه الحياة بعزة، كنت النفيسة ولا تزال نفيسا، أنت الذي بالطيب تسمو دائما، وسقيت من بحر الوفاء كؤوسا، كم لاهث عبر الحدود حضنته، ودوت في طيب اللقاء أنيسا، الله يا أردن
أنت فخارنا، رغم الصعاب فما وجدت يئوسا، من مثل شعبك للأصالة حافظ، بل من أعبك ومن أعز نفوسا، من مثل جيشك للأعادي قاهر، يوم اللقاء إذا نخوض وقيسا، فهم العباة ومجدهم لا ينمحي، وهم الصراط وهم أشد خميسا، فلتبقى يا أردن عزة مجدنا، وهواك يبقى في القلوب جليسا، فالقدس تشهد كم بذلت لأجلها، وبدا عطاؤك في الهوى ملموسا، إن تعشق الأوطان من أبنائها، هم قدسوك لعشقهم تقديسا، مهما تزينت العواصم زينة، عما تبقى بينهم عروسة. شكراً شاعرنا ربيع رباح. شاعر يجمع بين الكياسة والفطنة والفروسية والخلق الرفيع. إن جاز تعبير شاعر شاعر فهو حتماً شفيق العطاوي. قلمه يتنقل بسلاسة بين أنامل رشيقة وقلب الشاعر. قائد حينما يكون لأنه يؤمن بأن القيادة حب. كتب للوطن وأبدع. حاضر بقوة. كتب لتراب فلسطين الحبيبة بحروف تخرج من قلب محب غائب، خاطبها وكتب لكل أوجاعها. شاعر إنسان، تتجلى الإنسانية في حروفه كما في خلقه. لا تجد حضورا كبيرا للمرأة في شعره، فقد اكتفى بالقليل ليعيش هذا القليل أكثر، ومع القلة إجابة واضحة ولغة سامية. يمتلك قافية عالية وبلاغة كبيرة ونهرا متدفقا من الشعرية العذبة، ويمتاز بطابعه الشعري الملتزم. شكرا سيدنا. طوفت في كل البلاد ممجدا، قلمي يخط فيستجيب له المدى، طوفت يضني الحنين لغادة، عند الضرام تمد لي يدا من عطرها الأبدي، أرسم شهقتي وأعود في طور الشباب مجددا، وأراود النجمات ذات تورق، وأبل من عبق الأزاهير الصدى، وتقول راحلتي لبعض صواحب، كم أعرق الرجل الأثيل وأنجدا، يا ليته يلقي عصا ترحاله، وأنا أقول أليس موعدنا غدا، حتى شددت الرحل صوب خميلة، فتخالها ياقوتة أو عسجدا، لم ألق في رحم الدروب غايتي، لم ألق في تلك الربوع كأربدا. أسعد الله مساءكم جميعا بكل خير. نشكر وزارة الثقافة، نشكر مديرية ثقافة إربد والأستاذ عاقل الخوالدة، نشكر منتدى البيت العربي على هذه الاستضافة، الشعراء الذين أشاركهم المنصة، والحضور الجميل كل باسمه وصفته ولقبه، ومقدمة هذا الحفل مديرة الأمسية ميرنا حفظه. حضرت أمسية قبل أسبوعين في منتدى البيت العربي لنخبة، فعلا نخبة الأردن من الشعراء، حول عرارة، فللأمانة ما بدي أحكي إنه استفزتني هذه الأمسية، بل ألهمتني هذه الأبيات، فعارضت هؤلاء الشعراء الكرام. جفاني الشعر، أينك يا عرار؟ وما لي غير دوحتكم
مزار سأشكو في مقامك لوذعيا قريحته يغشيها القفار ومهما جاء شيطان لشعري فرعي جائر القمح بوار فلسنا يا أبا وصفي بخير لتسهل في مرابعنا الخيار تناوشنا سهام ليس تقوى على إخماد شعلتها الديار عليم الشعر يعلوه صغار ومربدنا ينوء به الصغار ولولا شعرك المنثور درا لما خرجت من السهل البدار عشيات لها في القلب وقع نجار بها إذا عز الجوار فأربدوا تهتفي بعميد شعر فما ماتت خرائده الكبار جديدة شعرك الغجري أروت وأخرى أز مرجلها السفار نديم الزط نديم الزط أين هم الندامة كأنهم ببطن الأرض غاروا قلوب يا أبا الفقراء شتى وفي قدح دمامهم الكتار صعاليك هويتنا استبيحت وأرض الشام مسجدها ضرار وقدس الله ما فتئت أسير وخير الفتح أنهكها الحصار ويحيى السامري بكل ركن وألباب يعاطرها الخوار فلا سرنا كما سرتم بحق ولا سرنا كما الأوغاد ساروا وقهوتنا عن الإقهاء صارت وفنجان الكرامة لا يدار وإن برقت لآمال بروق فقبل ورودها يكن العتار وإخوتنا رمونا قعر جب وخال الذئب فالدم مستعار وحط المفسدون لحال بؤس وقال مؤيد كيف الفرار إذا حل الفساد بعقر دار فلا حرث يقوم ولا بدار فمن لمهمش أضحى طريدا فمن لمهمش يعرار أضحى طريدا يلملم جرحه أن يثار ومن لمخاتل يبني عروشا يصححه إلى انحرف المسار ومن لقصيدة جذا حنون تطرزها زليخة أو نوار ومن لبنات وادي السير لما تساءل أيهن هي النفار ومن للهبر جمشيد كباد إذا زالوا ولفهم التبار ومن كالتل تبكيه القوافي ومن كالتل تبكيه القوافي وخربوش ودالية وبار ومن للحبر ومن للحبر أهريق دماه وماء الوجه أرهقه الكسار ومن لخريدة عصماء تلقى وقرطاس يغذيه الشنار سعاد لم تعد تلقي شباكا لملهوف يعاقره الخسار فبوح الأمنيات له ضجيج وتاه بسكة فوضى القطار وفي وطني ملايين الحكايا مؤرقة إذا نفض الغبار ربابتها تحز لحول قهر فهل يقوى تحملها الصبار أخا حورا راحت أم عمرو فلا رجعت ولا رجع حمار وما تهنا ولا تاهت خطانا ولكننا تعبنا يا عرار ولكننا هرمنا يا عرار ثرثرات على أعتاب الخمسين
1850. يعني لو كنت اخترت معاي بعيد ميلادي ما بصير. 50 عاما لم ألم شفافها، 50 عاما لم تلم شتاتي، 50 عاما ما نعنت بظلها أو أورفت، بل أورثت حسراتي منذ انبلاج الفج أيام للردى، وطفقت أروي النفس بالعبرات هذا أبي روح يعانقها الثرى، شق الحجاب وفاز بالرحمات أبني على ذكراه جسرة والرقي وألوذ منه بظله ودواتي، وعلى شفير الهدب أن تلاجئ مالان ما أشفى غليلا عذاتي لي من بقايا العمر نجمة خاطف أمي إذا تاهت خطى مشكاتي، ما هدنت بؤس المخيم ساعة ورقت بيارقها إلى الغيمات، تمضي على كف الهباء آمالنا ورؤى تبعثرها نوى الخيبات، يا لجة الخمسين أغرقنا النوى والمركب المهجور عاف رفاتي، 20 أخت 40 وبضعة ما هن إلا سيرة حكواتي، ما أصدق الأقلام لما ترتوي من طهر محبرة وعمق أناتي، ما أكذب الأشعار لما تنحني لسراب أمتعة ومدح جناتي، الخطبة العصماء محض جناية ما لم تمحصها كف زكاتي، والحكمة الملتوف بعض جناحها تبقى حبيسة غلة كلماتي، يا مرحبا بالعمر لما ينقضي بعميل مغفرة وحسن صلاتي، ما ظل للدوح الأشم ذخيرة إلا بدار الخير والدعوات، وضفيرة أكل البياض سوادها أحظى بدعوتها وطوق نجاتي، ورقاق أفئدة كطهر يمامة يعلون ذكري بعد طي حياتي، يا رب إني في جلالك لائل هلا قبلت التائه خطواتي، واجبر بعفق رضا كسير نفوسنا وامنح غريب الدار فيض هباتي، وامنح غريب الدار فيض هباتي. واشكر لك. شكرا شاعرنا شفيق العطاوي. أما الآن شاعر قلبه من قزح، شاعر أودع في صدر الغيم قصائده وناظرها في الأرض اليباب، شاعر لم يهج يوما من تأبط سيرته إنما هجى من باع البلاد وأجر، شاعر يقول أن من حسن حظ الحب أنه عاشق ليتم للعشاق وصف عذابه، وسيعلم العشاق أن محبته ماء يفيض على الندى بحبابه، شاعر في كل شاردة له حلم قلق، معجبه غني بالسطرة وأنامله ترسم الشعر في قصائد خالدة تعانق السماء، فنان مثابر ذو همة عالية لا يكل ولا يمل، له في الفلسفة منهج لا يحيد عنه، فلسطين تحتل قلبه والحب له وطن. الشاعر محمد اختار. كثيراً لنعمة على هذا التقديم وعلى هذه الجهود أيضاً. والشعر جامع الناس وطارد الكآبة، فشكراً له.
وشكرا لكل واحدة وواحد منكم. شكرا عطوفة الدكتور عاقل صواب على هذه الرعاية، وشكرا لا تنتهي لأسرة البيت العربي والأستاذ صالح والأستاذ ميرنا أيضا، وشكرا لهذا الحضور الأنيق. ولن يفوتني أن أشكر الأستاذ محمد سرحان حبيبي وأستاذي لحضوره معنا. عتابات كاذبة لن يقرؤوك، لن يقرؤوك وإن غدوت كتابا، لن يفهموك وإن غلوت صوابا، فقبوك ما علموا بأنك مركب وسع البحار فأوسعته سرابا. وأنا بهذا الشعر مثلك أشتكي تعب الحياة ولم أمل عتابا. عتبي على امرأة تخبئ عمرها في كأس شك نحتسيه كذابا. في الصبح تكتوها الخديعة طفلة أرخت على سطر السنين حجابا. عصرا ترمم في المرايا شكلها فتعود أنثى جيئة وذهابا. عصرا ترمم في المرايا شكلها فتعود أنثى جيئة وذهابا. ليلا وقبل النوم تشلح وجهها لتصير أقنعة الوجوه ثيابا. عتبي على رجل بنكهة شاعر يحذو على وجه المجاز ترابا، ولكل بيت في قصيدته فم أفضى إلى شفة تعيل ذبابا. يصطاد من سرب النساء فراشة ليقيم في أرض الحرير خرابا. فإذا الضحية في انتظار أدمعت حضر الجميع إلى البكاء وغاب. عتبي على رجل بنكهة شاعر يحذو على وجه المجاز ترابا، ولكل بيت في قصيدته فم أفضى إلى شفة تعيل ذبابا. يصطاد من سرب النساء فراشة ليقيم في أرض الحرير خرابا. فإذا الضحية في انتظار أدمعت حضر الجميع إلى البكاء وغابا. عتبي على الحب الذي أودى بنا، عتبي على الحب الذي أودى بنا نحو الحياة لكي نموت غلابا. فهو الذي في العقل أنزل سحره كيما نرى خطأ الحبيب صوابا. كم عاشق في الحب صدق وهمه فأصاب من سهو السؤال جوابا. في الحب تنقلب الحياة، في الحب تنقلب الحياة كأنما رمل بساعتها يسيل إيابا. وعقارب اللحظات تدفن وقتها كنعامة لا تستجير سحابا. في الحب تنقلب الحياة كأنما رمل بساعتها يسيل إيابا. وعقارب اللحظات تدفن وقتها كنعامة لا تستجير سحابا. في الحب
في الحب يحدث أن تجن حمامة عشقت بليل الراحلين غرابا. في الحب يحدث أن تجن حمامة عشقت بليل الراحلين غرابا. يا حب يا حب أمهل من أحب دقيقة ليعيد من قبل الجنون حسابا. دلاء الحزن سأقرأ من مجموعة الناسك. دلاء الحزن. وراحت تشتكي عتبي فقلت عساني بعد هذا ما عتبت ولا أبكى كلامي عين خل فإني بعد هذا اللوم تبت. فقالت أنت عيني مذ عشقنا فقلت العين تبكي ثم فضت كأني في دلاء الحزن دمع جرى من عينها لما بكيت. تمادت في الجمال تمادت في الجمال وفارقتني غداة مشى الطريق وما مشيت وعاد بها اكتمال الشوق لما تداعى حسنها والحسن بيت. كما كأس تجلى الراح فيها لها خصر يشف إذا نظرت ومن عجب تشف إذا ملاها ومن عجب تشف إذا شربت. قصيدة الناسك. في حبها ضيعت عقلي كله وغدوت مجنونا يقاتل ظله فجلست في عز الظهيرة قابضا رمل الطريق وكنت رملا قبله. ظلي يسابقني إليه ليشتكي والشمس ترسم في هدوء شكله وهزمت لما سار ليل حولنا فبكى علي وراح يجمع كحله. في صفحة الماء الزلال رأيتني صوتا بلا وجه أردد قوله لا طير يحسو من طوية عابر لعن السؤال وقام يبسط بخله. أهدي كمهر ظامئ يجري سدى والماء من كفيه يغسل وحله. يا قلبها ما كان أقسى قلبها لما طرقت الباب أرجو وصله فلعله من فرط ما ناديته لبى وأشفق واستكان لعله. الحب مثل الشعر إلا أنه الحب مثل الشعر إلا أنه في كل جرح كان يغمد نصله وكلاهما وجهان للكذب الذي من صلب ما قلناه أنجب نسله. الحب مثل الشعر إلا أنه في كل جرح كان يغمد نصله وكلاهما وجهان للكذب الذي من صلب ما قلناه أنجب نسله وأنا بماء الشعر طفل لم يذق طعم النساء فكيف يفتن طفله. وأنا بماء الشعر طفل لم يذق طعم النساء فكيف يفطم طفله. ما كنت أشكو من مرارة وحدتي حتى رأيت الظلم يعلو عدله
فقتلت شعرا واستقلت من الهوى وأنا أحاول في القصيدة قتله. شيعتني وقبضت حزني في يدي والقلب في قلق يقلب رحله. وسألت في سوق الكلام عن الذي ألقى إلى سطر الإجابة سؤله. قالوا بمحراب الأنوثة ناسك عبد الدمى دهرا وضيع أهله. شكرا جزيلا. شاعرنا محمد اختار. في ختام هذا المساء الذي كنت أتمنى أن لا ينتهي، أهدي بعض حب وشكر لكل من حضر معنا. شكرا منتدى البيت العربي الثقافي الذي منحني شرف الوقوف أمامكم. شكرا إربد عاصمة الثقافة العربية. شكرا وزارة الثقافة ومديرية ثقافة إربد والأستاذ عاقل خوادم. شكرا بلدية إربد الكبرى، وشكرا للصديق رائد العمري، وشكرا لمن يخلد اللحظة المبدع محمد عادي. أرجو أن أصفق للأستاذ محمد عادي. شكرا لشعرائنا الكرام، شكرا لهذا الحضور المتميز الذي أضاف للأمسية هذا الألق الجميل. والآن أرجو من رئيس منتدى البيت العربي الثقافي والأستاذ عاقل خوالدة التفضل لتكريم الشعراء. الشاعر علي الفاعول. الشاعر بديع رباح. الشاعر شفيق العطاولة. الشاعر محمد خضير. وإذا سمحتوا Thank you.
الآن في ضيافة بعد أن يشكر.